Radio, Youssef Britel au micro, à vous. Bah écoutez, La Marche Verte, c'est un film que je pense que n'importe quel réalisateur aurait aimé, souhaité faire. Je l'ai fait, je crois, parce que j'y croyais depuis longtemps. Tout a été possible le jour où j'ai rencontré les gens qui ont partagé avec moi cette idée, qui ont partagé avec moi la faisabilité de cette grande production. On l'a fait, on en est fiers, on a tout fait pour qu'il sorte pour les 40 ans de La Marche Verte. On l'a sorti pour cette date, on en est encore plus fiers. Et le film, il est là. Tout le monde en parle parce que c'est un film qui ne laisse pas indifférent, ni par les moyens, ni par les techniques, ni par le sujet qui est une cause nationale chère à tous les Marocains. بقى كنت البيتش ديال لا ايزلا هو ما نهضروش على القصه كيف طرات في 2002 استاد العسكر مشاو للجزيره وداك الشيء وجا سبليون بغى يهجم الى اخره بجوج طيارات. انا خديتها بطريقه يعني هزليه وبطريقه دو فيكسيون فهمتيني. دونك صيفط واحد لوكسيليير، حنا عاده لي زوكسيليير هما تيكونوا في الحدود ديال الشمال، وهذا اللي هو تيمثلو عبد الله فركوس فهمتيني. و بون بيان سور عنده وليداتو ودارو هذا ومجوج ب ب ب ب ب ب بسميتها باحريش وعندهم الدراري داكشي. دونك تصورها امتي في المجتمع ديالو اي بي بارل لي اي لا البيرسون سون تولكي وولكي. اول حاجه انا غراتني باش عطاني سي بولان سيناريو شنو هي، هو ان الاول مره كنلقى راسي بانني كيتطرح لي واحد السيناريو اللي حنا في حاجه نخدموا افلام اللي كيتقل شي حوايج عندنا في المغرب. مثلا زوين نهضروا على ايسلا جزيره ليلى ونحن ما نناقشوهاش بطريقه اخرى، كنناقشوها فنيه. هاي شتو ودابا ما تحبسنيش خلينا نهضر. فاش عطاني السيناريو ديال ايزلا عجبتني الفكره على واحد الجزيره ليلى اللي كان فيها الصراع في واحد الوقيته، فتشجعت انني نشتغل على الفيلم. طبعا الشخصيه اللي لعبتها الشخصيه ديال الزوجه ديال السي عبد الله فركوس، مراه بلديه عندها الوليدات، راجلها كيشد واحد المنطقه كيعطيها تصرف منها، يعني ناس طبق يعني شخصيه عاديه جدا. ولكن اللي زوين في الاشتغال مع هذا اللي جالس حدايا شنو هو انه كتسهل معاه الخدمه. علاش؟ لانه من غير انه مخرج يعني كيتعم على تكنيك، هو ممثل. الوغ ملي كتخدم مع مخرج ممثل كتسهل الخدمه وكتقصر المسافات. الوغ لي ديتاي كيحس بهم، التفاصيل تيحس بها، لو سيلونس اللي عندك في لي ريبليك، الشوفات، لي مارياج دي كولور، سكوت لو مارياج دي كولور، شوف هاد الحويجات كلها ان سابل تكنيسيان ما تيهضرش معاك فيها. ولكن ملي تيكون المخرج متمكن وكذلك ممثل، لان راه مازال ما اسيت ان ديريكتور داكتور قبل يعني كيدير معاك شي حويجات اللي مهمين. سهلت الخدمه بيناتنا. طبعا انا راضيه على الخدمه ديالي معاه، وكنتمنى ان الجمهور بوسوا يخرج في لوي مارس، فهو غيديرها ان كادو بوغ لي فام في ذاك لا جورني مونديال ديالهم ياك. و او ميم طون كنتمنى ان لو بوبليك يعين هذا الفيلم لأنه غادي يستمتع به بزاف. Hit Radio avec Yo-Yo et Mourad Zaoui dans la marche verte. Dans la marche verte. La marche verte. Arou. Hamimin.